الرحمن الرحيم، بسم الله، بديت حبي صليت، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. حبيباتي les amis تاعي، اليوم واش راح نديرو؟ راح نديرو طعام بالمرقه ان شاء الله بالدجاج. Bon، درنا، ما درتش الزيت، درت الزبده، الدهان، ونديرو هذاك بصل، voilà، يتخلاو. Bon، بالنسبة للتوابل، les épices، عندنا قرفه، باينة قرفه والملح وفلفل الكحل باينه. بعد ما تقلب درت الملح، وعندنا الحميصه. الحميصه انا ما نطيبهاش وحدها، دائما الحميصه نديرها مع هكذاك. هاليك بعد ما تقلات لنا ندير لها المية هاك ونخليها، voilà. ودرنا الطعام تاعنا يفور، وريت لكم تاع عندك كيفاش نديرو، كيفاش نشمخوه. ها يفور، تفويره الاولى ان شاء الله. بالنسبة للخضر، عندي الزروديه، عندي اللفت، قرعه، وعندي بطاطا. هذا ما كان. بعد ما وجد الطعام تاعنا، هاوليك، ما شاء الله ما شاء الله، هاوليك طعامنا بالدجاج، مرقه بيضاء. شهيتكم بالصحة والهنا. دائما مع يوميات واطباق جميله، غير خفيف وظريف. واش نقول لكم؟ يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في روحكم، يعطيكم الصحة. وكالعادة les partages و les j'aime والاشتراك، abonnez، حاجة باينه. نحبكم، نموت عليكم، والله العظيم متونسه بكم كي كنت طيب، والله العظيم متونسه بكم كي كنت طيب. انا وحدي في الدار يكون طيب، والله العظيم متونسه بكم، نقصر معاكم هكا normal. واش تقول لكم؟ يوميات واطباق جميله. نقول لكم صحة فطوركم، عشاكم، وتقول لكم تهلاو في روحكم مع طبق واحد اخر ان شاء الله، جديد خفيف وظريف. سلام.